السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله زينين. رجعت لكم فيديو جديد، موضوع جديد من ماينكرافت. الشباب، اليوم راح اخرعكم، اليوم راح يعني تنجنون. اليوم شباب خليكم تنجنون شباب، اليوم اخليكم تتجنون. لقيت معبد الصحراء. هسه تقولون هذا خابصنا عليهن، لا مو هاي. هسه تقولون اي واحد يلقى معبد الصحراء. هسه اني هاي حطيت هذن الشموع، وهذا فيديو مهم. انا حطيت هذين الشموع، شمعته يا شباب، واشوفكم شي. شباب، هل يوم انتم مكسرين هذني؟ لا، بس يا كسر طلع لكم هيك شباب. مو شايفين هذاك الزر؟ شايفينه شباب؟ شايفينه؟ يا نضغط ينفجر. وشوف راح نلقى بالصناديق. اهم شي ما نضغط هذا الزر. شوف شباب، اتمنى شباب نلاقي معبد الصحراء ومالها مالاتها القلوب. حنروح قبل على معبد الصحراء قبل. يلا شباب روحوا يلا. واتمنى تلقون هذين الشغلات. نبدأ من الاول. شفتوا هذا شباب؟ ما راح اخذهن. وها هذا نادر، وهذا يعني شيخ انفشاري، وهذا إيه رجعها. يعني شباب مو راح اضغط، راح اضغط. سمع سمع شباب، لحقولي. شوف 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 شوف، شفتوا شباب شلون انفجر؟ بس من اريدكم من تنزلون، شايفين هالبنفسجية هنا شباب؟ قلت اعلس. شايفين هاي وينها؟ مثل هذا اللون، مثل اتوقع. المهم شباب، شايفين هاي هنا البنفسجية هنا؟ دير بالكم قبل شلون اروحوا هيك تشيتون. تراكو هنا هذا ما ادري شو اسمها، نسيتها شباب، عيب علي والله نسوها. مو تفجر، مو تدوسون عليها من هاي البنفسجية اللي بصفها، اللي بصفها. مو تروح هيك ويطير ينزل، نزل هيك عود نفسك. من تجي تطلع سو dirt، ها اذا ما تقلوب سو dirt واصعد واصعد وتلقاها. والف مبروك لك، الف مبروك لك اذا لقيتهن. والى هنا وصلت نهاية حلقتنا شباب، الى هنا وصلت نهاية حلقتنا. اذا عجبتكم سووا like، ما عجبتكم سووا dislike. يا رب تكون عجبتكم. مع السلامة شباب، هاي نصيحتكم اتمنى تسوونها. مع السلامة.